السلام عليكم حبايب قلبي، تحياتي لكم. بعد صيد مال الغالي، باع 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 مال الغالي بشهر 13 عدنان عيني. هاي صيد اليوم، هذا واحد قلبي، حسبوا وياي. هذا واحد بس حكي. هذا الثاني الرماني، ذاك الرماني، هذا هاي اثنين. شوفوا شوفوا زين ابو رعشه، شوفوا زين. هاي اثنين. ثالث وينه؟ هاي البزرق، هاي يم العودة، مو العنبر سرة، هاي بالنص بزرق عين بيض. هاي جت اللي جاي صف الابيض، هاي على اليسرى. هاي ثلاثة حبايب قلبي لعيونكم. هاي اياها مالات الغالي عدنان بشهر 13. وقبلها شباب لازم من اثنين، اني ثلاثة العفو، والرابع ضربته شقة فلت، ما صورتكم وياه طلعتهن. واليوم رحت الزمن الرابع هم حبري، ضربته شقة واستعجلت عليه كان فوق.